راك في المغرب هنا راك في المغرب، هذه المغرب، هذا هو المغرب. راك تشوف خويا، يعني ماشي قضية تعاير بلادك باش تبين الوطنية، الوطنية تاعك رانا نقولوا فيها ونعاود. انا كمواطن جزائري شوف كيفاش كان، شوف كيفاش بداو، يعني وتشوف يعني كي نقول لك ماشي حتى تسب لي المغاربة باش تبان لي نتايا وطني، لا، خدم المنصب تاعك، عطاوك منصب، خدم، تقن المنصب تاعك خويا، خدم كي تخدم وتكمل هنا تبان. شوف عليك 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 ابوي، عليك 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 الملاعب، عليك الملاعب، عليك عليك الملاعب. هنا كي تشوف يعني ناس اللي خدمت، ناس خدمت، تصيب وزير سابق يعني جاته فرصة باش يخدم بلادو، هيا موراها خرج بدا يعاير في المغاربة باش يعطوه منصب، باش يزيدوه منصب. ناس اغبياء، راك حاسب ناس اغبياء، راك تشوف. ها انا مانيش غبي نشوفك تسب في تونس ولا المغرب ولا مصر، هيا نخرج انا نقول اه والله لا يستاهل منصب، لا لا، نجيك عليك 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 كيبان، عليك كيبان. هذا مولاي عبد الله، عليك ملعب تاع مولاي عبد الله، عليك عليك اوروبا، اوروبا.